تخيل إن كتاب سحر غامض مش مجرد أسطورة عن استدعاء وتحضير الشياطين، ولكنه خريطة حقيقية لفتح أبواب مخبأة في جيناتنا ومرتبطة بمراكز الطاقة أو الشاكرات، وكأن جسد الإنسان هو الهيكل والروح هي المفتاح. والسؤال: ليه الجماعات السرية بتحاول تفتح أبواب الجحيم؟ كتاب شيطاني ملعون اسمه أبواب الجحيم التسعة أو The Nine Gates of the Kingdom of Shadows. بعض النصوص الباطنية السحرية زي الكتاب ده بتقول إن الأنوناكي غيروا أشكالهم واختبأوا داخل الحمض النووي البشري في انتظار إعادة تفعيلهم، بمعنى إن الإنسان قد يحمل داخله جينات مرتبطة بسلالة الأنوناكي. وحتى بعض الجماعات السرية مؤمنة بوجود سلالة مختلطة منهم، فبيقولوا إن آدم الأصلي خلق من طين النور بأمر إلهي مباشر، ولكن الأنوناكي الكيانات الساقطة المطرودة بدأوا يزرعوا نسرهم في الأرض من خلال تزاوجهم ببنات البشر، وخرجت منهم سلالات زي الفراعنة والسومريين وسلالات الدم الملكي في أوروبا أصحاب الدم السالب. وكتاب الأبواب التسعة هو دليل سري سحري لاستدعاء قوى الأنوناكي وتحرير الحمض النووي النائم داخل الإنسان. الكتاب غامض، فيه اللي بيقول إنه أسطورة وخيال، وفيه اللي بيقول إنه حقيقي، وفيه نسخة منه في الفاتيكان، واللي كتبه تم حرقه على يد محاكم التفتيش اللي أقامتها الكنيسة في العصور الوسطى، وإن كتاب متاخد من نسخة أقدم مكتوبة بإملاء من كيان شيطاني اللي بيقراه ويطبقه بكل رموزه وطقوسه بيفتح الباب التاسع، وده معناه اتحاد الروح مع كيان الظل أو النور اللوسيفري الشيطاني، بمعنى استدعاء الطاقة الأصلية النائمة للأنوناكي داخل الإنسان. وبعض الجماعات الباطنية بتقول إن طرد الكيانات الساقطة ده رمزي، يعني الكيانات الشيطانية دي مسجونة في بعد جيني داخل الإنسان، والأبواب التسعة اللي في الكتاب هم طريقة لفتح الأبواب الجينية داخل الحمض النووي للإنسان. وبعض نصوص الكبالة بتقول اللي يوصل للباب التاسع بدون تطهير روحي يتلبسه الظل القديم، وهو وعي كوني متمرد يعتقد إنه إبليس الحقيقي، وبيسموه لوكيان النور الأسود. حتى بعض الباحثين بيقولوا إن الأبواب التسعة هي مراحل تفعيل الDNA المعطل، وده بيتفق مع مفاهيم مدربين علم الطاقة اللي بيقولوا إن الجسم محتاج تنظيف وفتح الشاكرا التاجية وتحرير الطاقة الكوندالينية لتضليل الناس طبعا. فكل طقس في الكتاب بيحرك جزء معين من الDNA غير المفعل ويحمل شفرة الأنوناكي حسب نظرياتهم طبعا. ويقال إن الألمان حاولوا استخدام الطقوس اللي في الكتاب لتفعيل قدرات السلالة الآرية، فكرة الإنسان الخارق أو السوبرمان. لكن إيه هي الأبواب التسعة والأبعاد الجينية؟ كتير من الباحثين في علوم الطاقة الباطنية بيقولوا إن تفعيل كل خيط داخل الحمض النووي للإنسان بيفتح بوابة أو بعد جديد داخل وعي الإنسان. فمثلا البعد الأول هو شاكرا الجذر مسؤولة عن الغرائز بتفتح الاتصال بالأرض وإدراك الحواس. البعد الثاني هو شاكرا الجنس مسؤولة عن الرغبة والخلق، بوابة الحياة بتفتح طاقة التناسل والإنجاب. البعد الثالث شاكرا الإرادة مسؤولة عن القوة والتحكم، بتفتح السيطرة على الأفعال. البعد الرابع شاكرا القلب مسؤولة عن الحب والعاطفة وتفعيل البعد العاطفي. البعد الخامس هي شاكرا الحلق مسؤولة عن الكلمة والتعبير، بتفتح بوابة الحقيقة والتعبير عن النفس بدون خوف. البعد السادس هي شاكرا العين الثالثة مسؤولة عن البصيرة والرؤى، بتفتح الإدراك خارج الزمان والمكان. البعد السابع شاكرا التاج مسؤولة عن الوعي الكوني، التحرر وبداية الخروج من الجسد. البعد الثامن بعد نجم أورايون والتواصل مع كائنات عليا نورانية بحسب كلامهم، بوابة اللاوعي الجماعي والأنوناكي الساقطين المطرودين. البعد التاسع هو الخروج من الجسد والزمن والاتحاد مع الوعي الكوني وتحقيق الخلود.
البعد التاسع ده هو أخطر بعد. الجماعات السرية بتوصفه بالظل المفقود أو الشكرة السوداء. لما تتفتح بيكون الإنسان وصل لتفعيل وتنشيط كامل حمضه النووي، وبيتم استعادة الذاكرة الكونية اللي بيقولوا عليها سجلات الأكاشة أو الأكاشية، ومعرفة الماضي والحاضر وسر الحضارات الضائعة والدخول لعالم الجن الفضائي. يعني معنى كده إن الأبعاد الجينية التسعة هي مراحل تطور الإنسان من الجسد الترابي إلى كائن نوراني، والكلام ده عندهم، لكن الحقيقة الإنسان بيتحول لشيطان في جسد إنسان. المحافل السرية إياها بيعتمدوا على رموز الهندسة المقدسة زي المثلث أو الهرم، العين الواحدة رمز السيطرة على الإدراك، الثنائية اللوسفرية زي النور والظلام، ومهتمين جدا باستعادة الإنسان النوراني الكامل. وبيقولوا إن الله عز وجل قام بتشويهه بالعبادات والمفاهيم الدينية، وبيحاولوا عن طريق الطقوس السحرية والاتصال بإبليس استعادة الإنسان النوراني الكامل من خلال التدرج من عضو مبتدئ إلى عضو مستنير صاحب الدرجة 33. طب أنا بقول الكلام ده ليه؟ لأن في ناس كتير ما تعرفش خطورة علوم الطاقة وحقيقتها. الظاهر عنها إنها علم من العلوم المتقدمة، ولكن باطنها علوم محرمة هدفها السيطرة على الإنسان وتسليمه للشياطين. حتى إن بعض الباحثين قالوا إن الكتاب الشيطاني ده الأبواب التسعة نسخة من مفهوم الشاكرات مدموج بالسحر والاتصال بإبليس. في المحافل إياها الأعضاء أصحاب الدرجات العليا من 30 ل 33 اسمهم أعضاء مستنيرين، يعني العضو اللي بيوصل للدرجات العليا دي معناه إنه قام بتفعيل الأبعاد الجينية داخل جسمه وفتح الباب التاسع وعلى اتصال بلوسيفر. مهندس الكون الأعظم عندهم ممكن يكون أي إله لأي ديانة يدين بيها العضو المبتدئ، ولكن لما يوصل للدرجات العليا مهندس الكون الأعظم بيكون هو إنكي أو تحوت أو العقل الكوني أو الوعي الكوني أو إبليس أو لوسيفر، كلها أسماء واحدة لكيان شيطاني ظهر في كل العصور. لكن إزاي اتنقلت كتب السحر من الحضارات القديمة للعصور الوسطى لحد ما وصلت للجماعات السرية؟ في الحضارات القديمة زي سومر وبابل ومصر، السومريين كتبوا على ألواح الطين عن الآلهة الأنوناكي وتعليمهم للبشر. وفي بابل ظهر سفر التنجيم اللي بيربط الكواكب بالكيانات العليا. وفي مصر نصوص وكتب كتبها الكهنة وفيها تعليمات للعبور إلى العالم الآخر وأسرار الخلود والروح والنجوم. في الزمن اليهودية القديمة ظهر سفر أخنوخ أو إينوخ بيحكي قصة الساقطين المطرودين الأنوناكي عزازيل وباقي الشياطين المتمردة اللي علموا البشر السحر وصهر المعادن وتزيين النساء، هم أساس المعرفة المحرمة على البشر. في العصور اليونانية ظهرت نصوص هيرمس أو تحوت، ودمجت الحكمة المصرية بالسحر النجمي فيما يسمى بالهرمسية، وظهر مبدأ كما في السماء كذلك على الأرض، مبدأ هيرمس، وربط بين الإنسان والكون. في العصور الإسلامية ظهر كتاب سحر عربي اسمه بيكاتريكس أو غاية الحكيم، اترجم للغة اللاتينية في الأندلس، بيشرح كيفية استدعاء أرواح النجوم أو الجن الفضائي للتأثير على الواقع. وظهرت كتب زي شمس المعارف والعزيف للبوني، وجميعها نقلت العلوم البابلية والمصرية للغرب. في العصور الوسطى في أوروبا ظهرت مخطوطات سحرية زي مفتاح سليمان وجويشيا اللي السحرة اعتبروها العلم الخفي، والكنيسة خبتها في مكتبة الفاتيكان. وبعدها في عصر النهضة في القرن ال15 وال16 ظهر كتاب سحر أبراملين اللي استخدمه الساحر أليستر كراولي، وفتح بوابة بين الواقع بتاعنا والعالم الآخر ومعرفش يقفلها. هنشرح الموضوع ده قدام شوية. وظهر كتاب جريموار، والسحرة بدأوا يتكلموا عن ازاي يعملوا عقد أو عهد مع الشيطان في مقابل الحصول على قوة خارقة بيكون تمنها تسليم الروح للشيطان. وهنا ظهر مرة تانية لوسيفر كمانح للمعرفة المحرمة. وفي العصر الحديث ظهرت الجمعيات السرية برموزها البوصلة والمثلث والعين الواحدة، وطقوس سحرية للتواصل مع مهندس الكون الأعظم، واعتمدوا على كتب قديمة لهرمس أو تحوت بتتكلم عن الهرمسية كما في الأعلى كذلك في الأسفل، والثنائية في بافوميت، إلى
إلى جانب كتب منسوبة لسيدنا سليمان زي مفتاح سليمان. عشان كده المنظمة إياها بتقول إنها بتحتفظ بالحكمة القديمة اللي جت من الأنوناكي الساقطين. وفي العصر الحالي ظهرت نظريات المؤامرة، والحديث انتشر عن كتب زي الأبواب التسعة لمملكة الجحيم وشفرة دافنشي، وفكرة وجود مخطوطة واحدة سرية بتجمع كل المعرفة والأسرار المحرمة مرتبطة بالأسياد أو السادة الأنوناكي. مشيوا وسابوا مفاتيح زي الطلاسم والنصوص السحرية، واللي يقدر يسيطر على المفاتيح دي يقدر يفتح الأبواب أو بوابات لأبعاد أخرى والتحكم في الوعي البشري. طب إيه علاقة الساحر أليستر كراولي بالباب التاسع في كتاب الأبواب التسعة لمملكة الجحيم، وإزاي قدر يفتح بوابة معرفش يقفلها؟ كتاب أبراملين أحد الكتب السحرية اللي بتوصف طقوس تفعيل التواصل مع الملاك الحارس، اللي هو في الحقيقة القرين الشيطاني الملازم للإنسان. الكتاب ده كان مع الساحر كراولي، وكان عايز يقوم بتنفيذ الطقوس اللي فيه لفتح البوابة التاسعة للاتحاد مع العقل الكوني أو إبليس والوصول إلى القوة الكاملة المطلقة. وبالفعل الساحر كراولي اشترى بيت في عام 1899 اسمه بورسكين هاوس في اسكتلندا على ضفاف بحيرة لوخنس. البحيرة كانت عميقة جدا وطولها 36 كيلومتر مربع، وقديما شعب القلط كانوا بيعتبروها مكان مقدس مرتبط بأرواح أو كيانات الماء. وده السبب اللي خلى كراولي يشتري البيت قريب من البحيرة دي، لأنه كان محتاج طاقة سلبية عالية علشان يمارس الطقوس. كراولي قضى شهور في مزاولة طقوسه الشيطانية اعتمادا على الطقوس اللي في الكتاب، وكانت عبارة عن عزلة تامة كاملة، صيام، تلاوات وتعاويذ، استدعاء وتدرج في فتح البوابات في محاولة للوصول إلى الباب أو البوابة التاسعة والاتصال بوعي لوسيفر. لكن النتيجة إن كراولي ما كملش وما قدرش يوصل للباب التاسع، ويقال إنه فتح بوابة دخلت منها كيانات غريبة. ومن هنا ظهرت قصص عن وحش لوخنس، وكان عبارة عن تجسد شيطاني أو كيان من بعد آخر. البحيرة كانت في الأصل عبارة عن بوابة مائية، والوحش أو الكيان الهجين كان على شكل تعبان ضخم جدا. في البداية الناس كانت بتشوفه على شكل ديناصور، ولكن العلماء لما عملوا أبحاث على البحيرة اكتشفوا وجود جينات لتعابين البحر، وارتبطت الأسطورة بتعبان بحر ضخم. بعض الباحثين بيقولوا إن البحيرات العميقة مش مجرد مسطحات مائية، ولكنها مخازن للطاقة أو مراية بتعكس أبعاد تانية، وإن البحيرة دي ممكن تكون بوابة مائية فتحها كراولي بطقوسه السحرية بالخطأ، وربط بين عالم البشر وعالم الكائنات المحجوبة. الخلاصة إن أسطورة الأنوناكي وكتاب بوابات الجحيم التسعة وحتى فكرة الشاكرات في علم الطاقة كلها بتتكلم عن شيء واحد: وجود بوابات مخفية داخل جسم الإنسان. مدربين الطاقة بيحاولوا يفتحوها تحت مسمى مضلل، وهو تنظيف جسم الإنسان فيتحول الإنسان لوعاء يتلبسه الشياطين. المحافل إياها بتحاول تفتحها بالطقوس للوصول إلى القوة المظلمة والاتحاد بوعي لوسيفر وحكم العالم. وحتى العلم الحديث بيتلاعب في الحمض النووي للإنسان والحيوان والنبات من خلال التكنولوجيا والهندسة الوراثية. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وتعليق وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.